السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو هذا. ان شاء الله غادي نبداو لا ثيرموديناميك. انتروداكسيون على ثيرموديناميك. دابور شنو هو الثيرموديناميك هذا؟ الثيرموديناميك هو c'est un science c'est un science qui c'est un science des transformations de la matière et d'énergie qui transformation de matière et d'énergie. هو واحد السوس سود في 1820 في داك العصر كان لي زاندستريال بنادم بدا كيخترع على حاسبه وداك. بون الترموديناميك هذا فيه دي سيستيم. الترموديناميك كونسيست يا سيستيم. كاين سيستيم اوفير. ما عقلوا لي هاد السيستيم اوفير هذا هو كي في شونجي l'énergie et la matière avec le milieu extérieur. يعني qui change l'énergie ou la matière. Système fermé بين من سميتو مسدود يعني il ne change pas la matière. ميمكنش هو مسدود وغنشونجيو معاه حنا المادة. change pas la matière ولكن il échange l'énergie. يقدر échanger l'énergie avec le milieu extérieur. يقدر l'énergie شناهي؟ يقدر échanger الشالور مثلا فاش كتريح مثلا هنا شي حاجة سخونة تقدر كتعطيك الشالور ديالها بحال هادشي chaleur et le travail aussi. L'énergie يعني كتعني chaleur ou travail. كاين سيستم ايزولي. سيستم تا هو باين من سميتو ايزولي يعني معزول عليهم بعيد على كلشي. نيشونج ني d'énergie ni de la matière. avec le milieu extérieur. هادو هما لي 3 سيستيم اللي كاينين فيه الثيرموديناميك. تعرفوا باللي كلشي قريتو على علاقه في الباكي، كلشي كيعرفوا علاقه ديال لي غاز بارفي. اش كيكون عندنا ان غاز بارفي العلاقه ديك بي في تساوي ان ار تي. كاين اللي حافظها بناري طارت. المهم كل واحد وكيفاش كيحفظ هاد العلاقات. المهم هنا بي شناهي؟ بي لا بريسيون. بي هي الضغط بريسيون كتكون بالباسكال ولا بمتر. في كتكون في فوليوم. لو فوليوم يقدر يكون بالمتر كوب ولا بالليتر. ان هي كمية المادة نومبر اونتي. كيقدر يكون بالمول كيما ار هي ثابتة الغازات كتكون 8 شي حاجة. تكون عندها وحدة ديال خاصة ديالها الى كونستونت على حساب باش خدامين هنا، على حساب الوحدات باش خدامين هنا. و لا طومبيراتور يا اما بالسلسيوس يا اما بالكيلفن. تساوي 8.3 في سيستم انترناسيونال هو باسكال لتر مول اتسيتيرا. المهم هادي خاصكم تعرفوا ان هادي بوغ لي غاز بارفي. غادي نشوفوا علاقات اخرين ثاني بوغ لي غاز ريال داكشي. المهم هادي علاقه بوغ لي توت لي غاز بارفي. دابا ندوزو ل ريبريزونطاسيون غرافيك ديال ليطا. كندوزو مثلا من واحد ليطا الان نوتر ايطا. عندنا 3 دياغرام مشهورين. كاين دياغرام دو كلابيرون هذا كيدير لك بي اون فونكسيون دو في. يعني كندوزو من واحد الايطا اللي فيها واحد البي واحد سيغتان بريسيون واحد سيغتان فوليوم، واحد ليطا 2 فيها ان سيغتان بريسيون ان سيغتان فوليوم ديال بي 1 ديال بي 2 9 في 1 9 في 2.
هذا هو diagramme de Clapeyron. كاين diagramme de P en fonction de température. هنا ان كتعلق بالغاز، ار اللي كونستانت. هنا عندنا لي فاريابل كيكونوا غير هم لي بريسيون، فوليوم وتمبيراتور، هادو هما اللي كيكونوا كيتبدلوا في الحاله. اما ان كتبقى على حساب الغاز اللي عندنا، و ار سيتين كونستانت. هنا درنا بي اون فونكسيون دو بي، هنا بي اون فونكسيون دو تمبيراتور. كندوزو حتى من واحد الحاله ا للحاله بي. هاد البي un certain pression, un certain température, on a un certain pression, un certain température, on a TB, on a T1, on a P1, PB. Ok, هذا كنسميو diagramme PT، هذا معدو السمية. المهم كلابيرون هو كلابيرون هو diagramme PV. باش نبقى لنا درنا بي اون فونكسيون بي، بي اون فونكسيون تي، بقات غير في اون فونكسيون دو تي. ها هي بي في بي تي بقات في تي. قلنا هادو بثلاثه هما لي فاريابل. حتى هي كندوزو لواحد ليطا 1 كونتيان في 1 اي تي 1، كندوزو لواحد ليطا 2 كونتيان في 2 اي تي 2. كندير واحد شونجمون، هنايا في 2 في 1، هنايا تي 1 تي 2. هما لي 3 لي بلي كوني. حتى هنا عندنا بي في. الا بغينا نجبدو تي تو سامبلومون كنستخدم العلاقه ديال بي في تساوي ان ار تي. نقدروا نجبدو منها. هنا عندنا بي في، نقدروا نجبدو تي هي بي في على ان ار. هنا عندنا غير بي تي، يعني نقدروا نجبدو في تاني من هاد العلاقه. شنو هي في كتساوي ان ار تي سور بي. من هنا من العلاقه ديال لي غاز. و عندنا هنا في اون فونكسيون تي، بغينا نجبدو بي تو سامبلومون هي ان ار تي سور في من انطلاقا من هاد العلاقه هادي. دابا ندوزو ل كلكو ديفينيسيون. عندنا ايطا ديكيليبر. شنو ايطا ديكيليبر؟ كنقولو بلي سيستم فواحد الايكيليبر تيرميك، ايكيليبر تيرميك كتبدا بالتي. يعني عقلوا ولادي كتكون هي تبدا بالتي، يعني التي يعني التي لا طومبيراتور كتبقى هي في جميع لي بوين ديال ليفولياسيون. اي لا ميم طون شاك بوين نيفولي با، يعني ما كتطورش، كتبقى هي فولي با دون الطون. تبقى هي في جميع مراحل ديال التهوي. عندنا هنا ايكيليبر ميكانيك. ايكيليبر ميكانيك متعلق بالبي لا بريسيون. بس تاين في الشكل تاعي البريسيون كتبقى لا ميم دون شاك، و تاهي ما انيفولي با دون لو طون. هنا كنقولوا عندنا ايكيليبر ميكانيك، نقولوا عندنا ايكيليبر تيرميك. بون دابا غنبداو بلي برانسيب. عندنا برانسيب زيرو. برانسيب زيرو شنو فيه؟ كيقولك الا كانت واحد الار اون ايكيليبر avec C par exemple, et B تاهي اون ايكيليبر avec C. اش يعني A en équilibre avec C B en équilibre avec C؟ يعني ان A en équilibre avec B. يعني بحالك تقولوا اذا كانت A كتساوي C و B كتساوي C، فلا A كتساوي B بيان سور. A en équilibre avec B. هذا هو لينونسي ديال برانسيب زيرو. Donc deux systèmes thermodynamiques en équilibre thermique avec un troisième, et ils sont en équilibre thermique entre eux.